حتى الصورة المصغرة مستفزة، كل شي بيه مستفز. مبروك guys ال10,000. تفاعل على المقطع الماضي كان خرافي نار. اريد دعمكم على هذا المقطع خاصة لان راح نحرق، فلما ندري كل YouTuber هو تابع لأي شركة، فكل شركة تحاول تحمي ال YouTuber مالتها ضد الانتقادات. شو صار جماعتي؟ اليوم راح نحكي عن الدبس والراشي ونسأل سؤال مهم: هل الدبس ينحط فوق الراشي لو الراشي ينحط فوق؟ oh shit، هارون سواها، اقصد نزل اغنية. هارون هو لاعب PUBG Mobile، عنده مواقف ويا community ال gamers خلته كلش محبوب، بحيث يتهمون انه هو عبد للطشة. واحدة من هاي المواقف تمثيلية ويا بنية عمرها 16 سنة اسمها قوري. قوري هاي خلاص، بعدين انتو تعرفون الباقي. مثل باقي ال YouTubers بالصيف قرر هارون يسوي أغنية، لهنا عادي وطبيعي، بس ليش هواية منشنيني بيها؟ أريد أشوف. طلع البدر علينا. أعرفكم هارون فراس. الوضعية شوية odd، تحسهم بكيزة وزغلول، كبة والكشمش، دولمة والشلاق. اللي ما يعرف شنو يعني تشلاق، يعني هذا هو الشلاق. تحسهم هنا مثل خالو وابن اخته. يعني انا ما اعرف هذا الشخص، يقولون يعني خوش ولد، احسه عمو. يعني بالنسبة للكليب واخذ فرة بقناته، يبدو الرجل أبد ما يشجع على السخافات. أما بالنسبة لل YouTubers الباقين فمحوى ومحتوى كل واحد يختلف عن الثاني، كل من حسب ثقافته وبيئته وأفكاره، وشنو الرسائل اللي يريد ينشرها بين الناس، هل هي رسائل سخافات أم يحب الناس تستمتع بالثقافة والوعي والرقي. قناتها مونتاجها لطيف، سواء كان محتواهم بسيط أم عميق، المهم ما يشجع الكراهية والحقد. لا أبد، الكره والحقد no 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 no. وما شاء الله هاي الأغنية مليانة حب، تحسها طيلة الكليب هو مثل التكي اليمين مال AirPods. sorry فراس، هاي ضريبة الشهرة، جت الشظايا. okay. الشيخ الشيخ حيدر ما يخالف شباب، هو شاب ومن حقه، يعني شو تسووا له؟ انهوا الكلام، شخصية class. شباب please ننهي الكلام، انتو الاثنين ورا، انتو please. هاي الشخصية ال class، الشخصية ال class ما تشبه اللي تسويه. عالي المقام، عالي المقام، كاريزما وضحكة ولا في الأحلام. أحلام منو؟ قوري. okay. يلا في الطابور أدوا السلام. ما يمكن ما تدري أنت، ترى الطابور الوحيد اللي يستاهل نوقف له ونأدي له التحية هو هذا، الباقي كله شكليات. غيرت العالم، انا صدعت الكون، انا الحرب العالمية، ما في رحمة مني اليوم، اعلن حالة طوارئ واحد. انت بس باقي تقول انا اللقاح الروسي، صداع صداع، ارحمنا. واحرمكم من النوم، كرسي الشهرة ما يهمني لان انا الاول دوم. كرسي الشهرة صار مثل النونية، قد ما قاعدين عليه زعاطيط. king الشقاوة. my name شنو؟ king الشقاوة. cringe الشقاوة، king الغباء. ايش يصير هنا يا جماعة؟ هلا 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 هلا. انت متأكد هذولا models؟ تحسها محللة خبزتها، يعني كلش تحسهم خالات. جابني هنا ويا المزعطة. طيب يلا المهم خطينا. ناقصك حنان ابني. أم داني أم داني. اخرس وتعلم. لا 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 لا، الفاظ naughty. شنو اخرس؟ ايش لا تتكلم، حضر الاستاذ. لا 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 لا، هنا انا ما اقدر اكون موضوعية. يعني متخيلين الحصان اللي له مكانة بالتاريخ العربي واللي هارون سواه زمال، يعني انت دا تمدح اعدائك من حطيت حصان. رمزية من باب الشرجي. انا مخترع التحشيشة. انا مخترع، هذا يصير اخو مخترع الكشمش. يعني شنو مخترع التحشيش؟ تعال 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 تعال، طفوا الكاميرا. شو احنا هنا قواني طحين مثلا؟ والله انت حشيشة. انا دولة بدون حدود. دول بلا حدود. اوه هارون الشمري، دولة بلا حدود، يعني تقدر تدخل له بلا فيزا. يا سود انا عايش احلى عيشة. 3 ثواني، ايش تتوقعون المشهد الجاي؟ يمكن الشقاوة. cheesy. يعني لو مسوي diss track على نفسه ما يطلع هيج سينما. عايش أحلى عيشة، افهم والناس شهود. لا لا لا. أحلم مثل الصير، أنا حالة وشابلكم. 10 story واغنية 3 دقائق يرد بيها، بس عياط وتهديد. وكل واحد يكرهني وكل واحد حاول يسقطني لخليك بس تصفق لي طول عمرك. هو منو شاغل منو؟ ما يمكن الشقاوة. cringe الشقاوة. المخرج متقصد الفراس، يعني هنا مطلعة عينا هاي اللعبة ال pop it تنحط على دشبول أو تابلو السيارة وتسوي هيك. إذا وصلتوا لهنا كتبوا قوري. أبيض تاريخي، شوفوا الأرشيف لا. أرشيفك ما يجي 5 ميجا، تاريخك أقصر من الأغنية نفسها. شوش خايف من ظلك انت وانا عندي بظهر جيوش. ما يصير أعلق لين إحنا هم صار عندنا جيش خاص، وكأنه ما شفنا إيش. يقولون يقلد محمد رمضان، بس أنا أشوف إنه هو بالع شعبان عبد الرحيم جوا. طلعوني من هنا. guys، خلينا نشوف منو الشلة اللي ورا هذا العمل العظيم. كلمات مو من باب الشرجي، لا لا لا، من السوق المفتوح، لأنه mix لهجات وتخزي. هندسة الصوت أوبا جاي فاير، تعاوناته كانت رهيبة، توزيعاته حلوة. ما أدري إيش خطر ببال جاي فاير، صراحة غريب. هو حتى جاي فاير ما منزلها على صفحته، يخاف من الفانزات مالته، يعرف انه اي يدري فانزاته ما يرحمون احد، حتى جي فاير نفسه. المخرج احمد الاوسي، اهنيك على الاخراج. اتوقع هارون ما يحتاج احد يعربونه باخراج او غيره، لان هو يروح للشفصة برجله. من هاي الناحية احنا مطمئنين عليه. يعني صراحة ماكو اي تفسير منطقي لهذا الفيديو غير هذا المشروب، مو صاحين كلهم. خلينا نشوف اصداء الكليب عند فانزات الشمري على قناته على اليوتيوب. oh shit، خاف الكومنتات وخافي ال likes وال dislike، كلش عجبتهم. خلي نروح على الانستغرام، اكيد اكو اراء. انجليزي دايا مرسي، قافلها هم الكومنتات هنا. زين شلون تتواصل ويا متابعيك؟ بالحمام الزاجل مثلا، لو بالكوب اللاسلكي؟ خلاص اصدقائي، هارون لاعب ببجي موبايل حاب يطلع من style الولدنة، اشياء plus 21 حتى بس يبين رجل ومسيطر. المشكلة التستوستيرون، المشكلة انه التستوستيرون ما مساعده، يراد له ماطور حتى يصعد. بس هارون مجتهد وبعده صغير ومن حقه علينا ننصحه. اقرب أغنية تناسب ستايله. أنا البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة، أنا البندورة. سألت متابعيني على الانستغرام رأيهم بالأغنية، صعب أراويكم. الواضح الشعب كله ضد مسيرة هارون الغنائية. انت خلاص يا جماعة، انتهت حلول الأرض، الأمر متروك الكوري، تحاول تقنعه ما يعيدها. That's all guys، هذا كل شيء الحلقة. شكرا على المتابعة، كتبوا لي آرائكم جوا، لا تنسون تدعمون المقطع حتى ما ينحذف. إن شاء الله للناس اللي تابع للأخير، bye bye.